حاولتي تخسي قبل كده؟ جربتي تلعبي رياضة عشان تغيري من شكلك بس وقعتي في نص السكة؟ وغيرهم بقى كتير. تحاولي تظبطي لبسك شوية أو تلبسي الحجاب بس ما بتعرفيش تاخدي الخطوة. السؤال اللي بيطرح نفسه هنا هو ليه دايما التغيير صعب؟ ليه دايما ريما بترجع لعادتها القديمة؟ السايكولوجيست أو علماء النفس بيقولوا لنا إن الفكرة كلها إن مخنا في شقين، شق emotional أو عاطفي وشق rational أو منطقي. وعالم النفس جوناثان هايت بيشبه لنا الموضوع بطريقة لطيفة كده علشان إيه يعني نستوعبها. فبيقول لنا إن الشق العاطفي ده بيرمز له بالفيل، والشق العقلاني بيرمز له بالسواق أو الرايدر. الفكرة إن السواق دايما مفكر إن هو إيه؟ مسيطر، إن هو اللي بيتحكم في الفيل ومشيه مطرح ما هو عاوز. لكن في الحقيقة لما بيختلفوا عادة الفيل هو اللي بيكسب. الشق العاطفي من المخ هو الفاعل الحقيقي، ميزته إن هو اللي بيدينا الحماس إن إحنا ننفذ فكرة معينة إحنا عاوزينها. لكن المشكلة إن هو دايما بيميل للراحة، مش عاوز يتعب نفسه وبيدور على أسهل الحلول علشان يعملها، أنتوخ يعني. بينما بقى الجزء المنطقي على العكس تماما، بيحسبها الأول، بيخطط كتير ويدرس وبيتخذ قراراته بناء على التحليل ودراسة المكسب والخسارة واختيار أفضل الحلول مش أسهلها وأقربها للنفس اللي بتميل عادة للراحة والكسل. لكن عيبه مشكلته إنه هو دايما مفكر إنه هو ليدي، مفكر إنه هو اللي مسيطر وإن الأمور كلها في إيديه. مش عارف إن عقلنا نفسه ممكن يخدعنا ويقنعنا بالاختيار الأسهل اللي نفسنا فيه، ويفهمنا كمان إن ده الاختيار المنطقي والعقلاني. أي تغيير بيفشل ببساطة لأن السواق مش قادر يخلي الفيل ماشي على التراك الفترة الكافية اللي تخليه يوصل لهدفه. شكل الفيل هو اللي طلع مكار في الآخر باش الثعلب. في كلامنا عن الحجاب، في بنات كتير بتفتكر إن قرار خلع الحجاب أو تأخير الخطوة دي لفترة طويلة بيكون نتيجة اختيار منطقي وعقلاني، وبتلاقي نفسها بتبرر قرارها ده بدوافع ممكن تبان ان هي منطقية، زي انها كانت لابساه علشان اهلها او علشان جوزها وهي في الواقع مش عاوزة تلبسه فمش عاوزة تبقى منافقة، او ان الحجاب بيعطلها عن هواياتها ونجاحها، او ان هي ايه؟ جريئة عندها شخصية وبترفض ان حد يقول لها تلبس ايه وما تلبسش ايه. She's got attitude man. أو إن المجتمع بيبص أحيانا للمحجبات على إن هم من lower social class وهي رافضة إنها تنتمي للكلاس ده، أو إن الحجاب ممكن يأثر على زواجها أو فرص شغلها، ودوافع كتير هنتكلم عنهم واحدة واحدة في الحلقات اللي جاية إن شاء الله. لكن هل فعلا أنتي متأكدة إن هو ده السبب الحقيقي وراء قرارك وإنه قرارك منطقي 100%، ولا يمكن يكون قرار عاطفي ومخك بيساعدك انك تديله المبرر المنطقي علشان تعملي اللي نفسك فيه وانتي ضميرك مستريح جدا؟ ايه الحل علشان ما نقعش في الفخ ده؟ الحل اننا اولا نوجه الجزء المنطقي اللي عندنا، وده اللي هنعمله في حلقة النهاردة. على فكرة هنشوف مع بعض ايه الاسباب والدوافع الصحيحة اللي تخلينا نلبس الحجاب، وهنعدل نيتنا من اننا بندور على الحاجة اللي بنرضي بيها نفسنا للحاجة اللي بنرضي بيها ربنا. وثانيا بقى هنحفز الجزء العاطفي، وده اللي هنعمله في الحلقات اللي جاية ان شاء الله. لو حبينا نقسم الاسباب اللي بتخلي الواحدة فينا تاخد قرار انها تتحجب، فاحنا ممكن نقسمهم لمجموعتين كبار. المجموعة الاولى عشان ربنا، والمجموعة الثانية بسبب المجتمع والناس. خلينا نبتدي الأول بالمجموعة الأولانية اللي هي الأسباب اللي تخليكي تلبسي الحجاب عشان ربنا. بس كده ثواني، أسباب هو مش سبب واحد. احنا بنلبس الحجاب عشان هو فرض وربنا أمرنا بيه فلازم نعمله، صح؟ لا، الفكرة ان الحجاب فرض ده سبب واحد او نية واحدة، بس في نوايا تانية كتير انتي ممكن تاخديها وانتي بتلبسي حجابك، وبإذن الله على كل نية فيهم تاخدي ثواب ان شاء الله في كل مرة بتلبسي فيها حجابك. عندك مثلا نية انك بتلبسي الحجاب كنوع من التقرب لربنا سبحانه وتعالى. ربنا بيقول في الحديث القدسي: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه.
وافتكري إنك كل ما بتقربي من ربنا خطوة ربنا بيقرب لك أكتر بكتير. ربنا قال برضو في الحديث القدسي: وإن تقرب إلي بشبر تقربت إليه ذراعا. في بقى نية تانية، ودي إحنا البنات طبعا حاسين بيها في العصر اللي إحنا عايشين فيه ده، وهي إن خطوة الحجاب دلوقتي ممكن تكون أصعب على البنت because إحنا فعليا we're struggling بسبب اللي إحنا بنشوفه في الميديا والكليبس والصور اللي على الانستجرام. حاجات خلت الواحدة فينا فعلا بتجاهد نفسها وبتبذل مجهود علشان تحافظ على حجابها بالشكل اللي يرضي ربنا مش يرضي الناس. وجهاد النفس ده من أعظم أنواع الجهاد. الرسول عليه الصلاة والسلام قال: والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. ودي لوحدها نية تالتة كمان ممكن تاخديها في حجابك. في نية رابعة، ودي جت في نفس الحديث بتاع المجاهد من جاهد نفسه والمهاجر من هجر الخطايا والذنوب. فلو كنا ما أخدناش ثواب الهجرة مع الرسول عليه الصلاة والسلام، احنا لسه قدامنا فرصة إننا ناخد لقب الهجرة بهجرنا للذنوب وبعدنا عنها. خلي بالك، انت ممكن تكوني شايفة ان الحجاب ده عبادة بينك وبين ربنا وخلاص على كده، لكن الموضوع ممكن يكون اكبر من كده شويه. وانتي لابسه حجابك انتي عامله زي الريبريزنتيف اللي بيمثل شركه معينه او اورجانيزيشن كبيره وبيمثل القيم او الاثكس والفاليوز بتاعتها. وعشان كده خدي نيه كمان وانتي لابسه الحجاب ان انتي بتمثلي قيمك كمسلمه. وريهم ان المحجبه جدعه، المحجبه صادقه، انها بتساعد الناس، انها عندها امانه، انها ما بتتكلمش على حد من ورا ظهره. حتى القرآن لما اتكلم عن الحجاب قال: ذلك أدنى أن يعرفنا. فالحجاب ده الحاجة اللي بتعرف الناس بيكي وبتقول للناس انتي مين، كأنه الهوية أو البطاقة بتاعتك. عشان كده خدي نية ان انتي تمثليه بالشكل السليم. من النوايا اللي كمان ممكن تاخديها انك بتقولي لربنا ان هو رقم واحد في حياتك، وانك بتعظمي كلامه لان هو كلامه أهم عندك من كلام أي حد تاني. افتكري الآية اللي بتقول: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. كل دي نوايا جميلة انتي ممكن تاخديها وانتي بتلبسي حجابك كل مرة. واوعي تتغري او تفرحي بنفسك لو لقيتي ان نيتك سليمة وربنا موفقك انك تتمسكي بالحجاب وغيرك بيقع. افتكري دايما الآية اللي بتقول: يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. من ضمن الحاجات اللي ممكن تشجعك إن أنتي تاخدي خطوة الحجاب وتتمسكي بيه أكتر إنك تعرفي جزء من الحكمة اللي ورا الحجاب أو الأثر بتاعه عليكي وعلى المجتمع كله كمان. وأول حاجة هنتكلم عنها هي إن الحجاب بيحمي المجتمع من الانفلات. والمقصود هنا مش عرض الإحصائيات الخاصة بنسب التحرش ومقارنة المحجبة بغير المحجبة والكلام ده، لأن كده النماذج المؤذية دي موجودة في الحياة وهي بتتعدى على البنات وتتحرش بيهم ومفيش حد سلم من أذاها. عاملين زي الحرامي اللي عنده استعداد يسرق أي حد، حتى اللي بياخد باله وبيحاول يحافظ على فلوسه. احنا مش بنتكلم عن دول، احنا بنتكلم على غالبية المجتمع السوي الطبيعي اللي في نفس الوقت فطرته موجود فيها رغبات وشهوات المفروض ان هو يوجهها ويضعها في المكان الصحيح. الفكرة ان الرغبة عند الإنسان في شيء معين دايما لازم بتعدي على 3 مراحل. المرحلة الأولى اللي هي الإدراك، هي المرحلة اللي الشخص بينتبه فيها الحاجة اللي هو عاوزها وبعدين تبتدي نفسه تتحرك ناحيتها وبعدين يحاول يحصل عليها أو ياخدها. فإذا كانت الحاجة دي حلال مفيش مشكلة عادي، لكن لو كانت حرام وهيحصل بسببها فساد في المجتمع فالتشريع في الإسلام جاء بالحجاب علشان يمنع كل ده من البداية، يمنع الإدراك من أساسه اللي ممكن يكون عند الراجل الغريب عنك وتبتدي منه القصة كلها إن هو يشوفك بزنتك من غير الحجاب. والمنع ده مسؤولية مشتركة ما بين الراجل والست، الراجل بغض البصر والست بالحجاب. هديكي مثال حي. ما سمعتيش عن مواصفات الجمال التي تكاد تكون مستحيلة اللي بقى الرجال بيطلبوها في عروساتهم لما بيجوا يتجوزوا؟ ده لان هو شاف الزينة دي فبقى عاوزها. ما فكرتيش بقى في الاحباط اللي انتي بتحسي بيه وبنات كتير بيحسوا بيه لما بتحصل بقى المقارنة ما بين شكلك انتي وشكل الممثلة فلانة وممثلة علانة، سواء المقارنة دي بينك وبين نفسك او من الناس التانية اللي حواليكي. فتبتدي بقى الواحدة تبقى عاوزة تنفخ من هنا وتشد من هنا وتشيل سيلولايت من هنا وتخسيس موضعي. ممكن واحدة بقى تقولي المشكلة ان البنت عندنا متغطية.
لو هي بشعرها وعادي ومفيش restrictions الراجل هيبقى متعود ومش هيبص لها، ما هو بره الناس كده. طيب اولا انا بقولك وشفتها اوكي ان هم بيبصوا من تحت لتحت. هل اخدتي بالك من كلمات بعض الاغاني الاجنبيه، كلام الخارج اللي بيتقال في وصف جمال المراه والبروسيس بتاع هو شافها في الكلاب ازاي وتعرفوا ازاي وهلم جر؟ هل ده علشان هم ما بيبصوش؟ طيب بتفسري بايه بقى المشاهد البذيئه في الكليبات وفي الافلام؟ كل ده برضو علشان ما بيتاثروش وما بيبصوش. وبعدين هي المراه يا بره ليه بقى عندها سعي وهوس انها تكون هارر، تكون اكثر اثاره؟ طيب احكي لي عن حركه ميتو النسائيه اللي كانت منتشره في هوليوود، اللي هي عن انتهاكات بتتعدى انتهاك المراه بالنظر، بيبقى فيها sexual harassment وما غير ذلك، والعديد من المشاهير في هوليوود متهمين بالكلام ده. هل كل ده علشان هم برضو ما بيبصوش وما بيتاثروش؟ I'll take your word for وأقولك أوكي إن هم اتعودوا أو إن في فئة فعلا اتعودت. هل دي حاجة كويسة؟ ما هو ده أثر على النوازع الطبيعية اللي عند الفئة دي اللي ما بقتش تتأثر، فبقوا بيدوروا على ما هو أكثر من العادي. وأعتقد ده بقى واضح جدا في الميديا الغربية والرغبات الغريبة والشاذة وانتشار الأفلام الإباحية بدون الدخول في التفاصيل. من الحكم برضو تكريم المرأة وتأمينها. النهاردة مثلا لو أنت بتتعاملي مع شركة تأمين هيطلبوا منك إنك تدفعي مبلغ معين أنت تقدري عليه دلوقتي علشان يردهولك مرة تانية بعد كده وقت ما تكوني مش قادرة تدفعي. هو ده التأمين، ودي فكرته، انك بتاخدي من الشخص بينما هو قادر علشان ترجعيه له تاني لما يكون عاجز. الحجاب برضو عامل زي التأمين، وده علشان عمر جمال المرأة قصير وغالبا ما بتعجز قبل الراجل. فمثلا لو في واحد اتجوز واحدة وفضل عايش معاها لحد ما كبرت وهو مش بيشوف غيرها، عمره ما هيحس بالتغيير اللي عدى عليها ولا هيحس ان هي عجزت، وهيفضل شايفها بنفس الجمال اللي شافها بيه اول مرة. زي ما الواحد بيبقى عنده طفل شايفه قدام عينيه على طول ما بيحسش ان هو بيكبر. لما الراجل بقى بيشوف بنات تانية غيرها بدون الحجاب بتبتدي المقارنة، وفي الحالة دي أكيد المقارنة مش هتبقى في صالح الست. ثالثا بقى الحجاب بيساعد على احترام عقل المرأة وشخصيتها. In a world full of Kardashians be like Aisha. في ظل العالم اللي الناس بتجري فيه ورا المودلز وأشباههم، خليكي انتي مختلفة، خليكي زي عائشة. السيدة عائشة مثال للمرأة المسلمة المحجبة اللي حجابها ما منعهاش انها تكون شخصية قوية وتخلي كل اللي حواليها يحترموها ويقدروا عقلها. عائشة مثال للمرأة المسلمة التي لا يمكن تجاهلها في كل جزء من السيرة النبوية تقريبا. عائشة هي السيدة اللي تحملت الإشاعات اللي بتحاول تطعن في شرفها لحد ما ربنا نزل قرآن مخصوص علشان يدافع عنها ويبرئها. في إيدك تختاري الناس تشوف فيكي إيه، تشوف فيكي شخصيتك وعقلك، ولا تخلي نظرتهم ليكي سطحية أكتر من كده ويشوفوكي بس من بره وما يشوفوش الجمال اللي جواكي. دي كده مجموعة من النوايا اللي ممكن تاخديها في حجابك وجزء بسيط من الحكمة اللي ممكن تكون وراء الحجاب. لكن المشكلة ان في بنات كتير ما بتكونش دي الاسباب اللي خلتها تتحجب، وبيكون في دوافع تانية وراء لبسهم للحجاب، وده بيخليها تاخد قرار انها تقلعه بعد كده وما تقدرش تكمل بيه. يعني مثلا في بنات بتشوف ان قرار حجابها ده كان قرار متسرع منها في وقت اخدته وهي لسه صغيرة عشان كان موضة مثلا وقتها، او كانوا كل صحباتها لابسين، او كانت شايفة نفسها احلى بيه. لكن الوضع دلوقتي اختلف وبقت حاسة انها اتسرعت في قرارها وعاوزة ترجع فيه. في الحتة دي خليني اقولك على اكتر من حاجة. اولا مش معنى ان هو قرار اخدتيه وانتي صغيرة انه لازم يكون قرار غلط، وعلاجه مش ان انتي تعملي عكسه او ترجعي فيه، لكن انك تقعدي تفكري في قرارك ده مرة واثنين وثلاثة بالعقل والمنطق، وتفتكري الكلام اللي احنا قلناه قبل كده عن فرضية الحجاب والنوايا اللي ممكن تاخديها فيه. افتكري الكلام اللي قلناه في اول الحلقة بتاع السواق والفيل، وان السواق بيبقى مفكر ان هو اللي مسيطر بس الفيل هو اللي ماشي الدنيا. ثانيا بقى، هو ايه تعريف السن الصغير بالنسبة لك؟ ربنا بيحاسبنا على افعالنا لما بنوصل لسن التكليف اللي هو البلوغ، وبنعرفه بأي علامة من العلامات اللي ظاهرة قدامنا على الشاشة. فلو انتي اخدتي قرار الحجاب في السن ده فانتي اكشولي اخدتيه في الوقت الصح. واحدة تانية ممكن تكون مشكلتها مش ان هي اللي اخدت القرار ده في سن صغير، لكن اهلها هما اللي اتخذوه، او زوجها بعد كده هو اللي خلاها تلبس الحجاب وهي ما كانتش عاوزه. بدايه انا عاوزه اقولك ان حاسه بيكي جدا، بس احنا عاوزين نفرق ما بين حاجتين. نفرق ما بين الامر اللي بيجي من الاهل والزوج وما بين
الامر اللي بيجي من ربنا سبحانه وتعالى زي الحجاب مثلا، وهم مجرد بيحاولوا ينقلولك امر ربنا ده. وانا معاكي ان في ناس بتقعد تنقي من شرع ربنا اللي بيخدم مصلحتها، وساعات بيكون الدافع اللي عند الراجل او الاهل في امرهم ليكي بالحجاب علشان شكلهم قدام الناس، تقولك الناس هيقولوا علينا ايه. يعني مثلا بتلاقي شخص اساسا مش متدين بس بيأمر مراته بالحجاب، فيقولك اصل هي حاجه تخصني ومحدش ينفع يشوفها غيري، مش علشان ان ده امر ربنا ولا عشان ان انتي تاخدي ثواب ولا حاجه من الكلام ده. بس انا هقولك على حاجه تانية، لو حتى الدافع عندهم غلط ده مش هيغير من حقيقه الامر ان ربنا امرنا بالحجاب. يعني لو الاهل او التقاليد وضغط المجتمع خليتك تعملي حاجه صح في النهايه، ما توقفيهاش بقى علشان طريقتهم او دوافعهم ما كانتش احسن حاجه. ممكن تقولي لي انك هتبقي حاسه ان انت منافقه وانت بتعملي كده، لانك مش لابسه الحجاب علشان ربنا ولكن لابساه علشانهم، مش كده؟ طيب في الحاله دي خليني اقولك على اكتر من حل. اول حل هو ان انت هتحاولي تصححي نيتك. كل مره هتلبسي فيها الحجاب هتقولي لنفسك ان ده علشان ربنا مش علشان الناس. ولو حسيتي انك بتكدبي على نفسك، ادعي ربنا، ادعي ربنا كتير، وخليكي لحوحه في الدعاء بتاعك. قولي له يا رب لو انا بكدب على نفسي صلح نيتي. الحل التاني اللي اقولك عليه اللي هو انك تزودي الايمانيات بتاعتك. اقعدي اسالي نفسك كده، ايه اخبار الصلاه؟ طيب اخبار صلاه السنه ايه؟ هل بنفتح المصحف او بنمسك موبايل نقرا فيه قران؟ هل بقول اذكار من وقت للتاني؟ وابتدي حطي لنفسك خطه بالتدريج. الإيمان على فكرة فكرته مرتبطة جدا بالموضوع اللي احنا بنتكلم فيه النهاردة. الرسول عليه الصلاة والسلام حتى شبه الإيمان بالهدوم اللي لما بيعدي عليها وقت بتقدم وتتبهدل، ولازم نجددها كل شوية علشان تفضل محتفظة بجمالها. فحاولي زي ما انتي بتجددي دايما في لبسك ان انتي تجددي إيمانك كمان. فإذا أنا ممكن أقولك ان الأعمال اللي بتجدد الإيمان وبتقويه مثلا تدبر القرآن، أعمال الخير، تصاحبي ناس بتحاول تقرب من ربنا، انك تدي نفسك وقت تقعدي تتأملي في الكون وفي مخلوقات ربنا. ثالث حل أقولك عليه انك حاولي تعرفي الحجاب اكتر وتقري وتسمعي عن الحكمة منه. دي شوية حلول وافكار هتساعدنا ان احنا نوجه الجزء المنطقي اللي بنفكر بيه، وتخلينا نضع الاسباب السليمة اللي تخلينا ناخد قرار الحجاب واحنا واثقين في الخطوة اللي احنا بنعملها وحابينها. ومن الحلقة الجاية إن شاء الله هنتكلم مع بعض عن إزاي نتعامل مع الجزء العاطفي في تفكيرنا. فما تنسيش تتابعينا، ولحد المرة الجاية إن شاء الله افتكري إن القرار عمره ما كان متأخر إن ربنا يكون رقم 1 في حياتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.